السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. اسمحوا لي راني طولت عليكم، الله غالب كنت شوية مريضه، الحمد لله راني رجعت. الحلوة تاع اليوم هي حلوة الفرشيطه. هذه الحلوة بزاف بنينه وخفيفة، خصوصا مع قهوة تاع العشية ولا قهوة تاع الصباح. بالنسبة للمقادير، عندي لهنايا 125 غرام زبدة تكون طرية، حبه تاع البيض، هنا عندي مغرفه صغيرة تاع la vanille ولا تحبوا سكر الفانيلا، يعني راح تجيكم بزاف شباب، مغرفه كبيرة تاع الزيت، نص كاس la maïzena النشاء، نص كاس سكر ناعم. عندي هنايا نص كيس خميره كيميائية، يعني هنا نستعملوا نص كيس فقط. في الاخير نجمعوها بالفارينه، يعني الفارينه هاي راح تاخذ لنا زوج كيسان وربع، يعني كل وحده.